الأرض، الكوكب الأزرق. إنه الكوكب الوحيد المعروف بازدهار أشكال الحياة فيه. لدوران الأرض حول محورها وحول الشمس تأثير كبير على الظروف المناخية للكوكب. رغم ذلك، هاتان الحركتان ليستا منتظمتين بالكامل. إن تخيلنا وجود محور يخترق الأرض عبر القطبين، فسنرى أن كوكبنا ينتقل في الفضاء بزاوية مائلة قليلاً. تتغير هذه الزاوية بمقدار 2.6 خلال دورة مدتها 40,000 سنة. كما يتأثر اتجاه المحور بقوة أخرى. تتسبب قوة جاذبية الكواكب الأخرى بتذبذب الأرض أثناء دورانها. هذه الحركة بطيئة جداً، وتبلغ مدة الدورة الواحدة 26,000 سنة. كما أن شكل مدار الأرض حول الشمس يتغير، إنه يصبح بيضاوياً أكثر خلال دورة مدتها 100,000 سنة. خلال فترة معينة يصدف حدوث تلك الظواهر الثلاث في وقت واحد. حين يحدث ذلك، يكون الفصل في نصف الكرة الشمالي صيفاً، وتكون الأرض في أبعد نقطة لها عن الشمس، ويكون محور الأرض بأقل درجة ميلاً. نتيجة لهذا، تصل أشعة الشمس إلى نصف الكرة الشمالي بمقدار أقل من المعتاد. تستهل ذلك سلسلة أحداث تغير مناخ كوكبنا بشكل ملحوظ. آخر مرة حدث فيها ذلك كانت قبل 120,000 سنة. يقع أرخبيل كفاركن في أضيق جزء من خليج بوثنيا في بحر البلطيق، وقد لا يبهرك من النظرة الأولى. يبدو وكأن الجزر الصغيرة والمنخفضة والجرداء في الجزء الخارجي للأرخبيل تحاول الاختباء في أحضان البحر. لكن حين نتأملها عن كثب، نجد أن هذه الجزر الضيقة التي ترتفع بضعة أمتار عن مستوى سطح البحر عبارة عن أكوام صخرية وسط البحر. بالإضافة إلى الصخور التي تبرز من تحت السطح في مناطق غير متوقعة، هناك مياه ضحلة تغطي المكان. بالاقتراب إلى الجزيرة الرئيسة، يتحول الأرخبيل الضحل إلى متاهة يصعب الإبحار فيها. تجزئ الصخور التي تبرز من البحر ساحل الركام الجليدي المتعرج. في أرخبيل كفاركن نرى منطقة شكلتها آخر كارثة مناخية شهدها كوكبنا. استهلت برودة المناخ التي حلت قبل 120,000 سنة آخر عصر جليدي. كانت أول علاماته في شمال أوروبا النهر الجليدي الذي تشكل في الجبال الإسكندنافية. حين توسع النهر الجليدي أخذ يتحرك نحو الجنوب. خلال أبرد فترة من هذا العصر الجليدي قبل 20,000 سنة، طغى الغطاء الجليدي القاري على أوروبا، وامتد في نهاية المطاف إلى شمال ألمانيا. بلغ سمك الغطاء الجليدي أكثر من 3 كيلومترات، وكان وزنه كبيراً لدرجة تسببت بانهيار قشرة الأرض، وخلف تجويفاً ضخماً بلغ عمقه كيلومتراً. حين تراجع الغطاء الجليدي القاري عن أوروبا قبل 10,000 سنة، كان معظم الساحل الفنلندي مغموراً بالمياه مقارنة بما هو عليه الآن.
مع عودة قشرة الأرض للارتفاع مجددا بذوبان الجليد، أخذ الخط الساحلي يتحرك نحو الغرب. كان أرخبيل كفاركن في أخفض نقطة من هذا التجويف، وارتفع فوق البحر خلال السنوات الألف الماضية. في أماكن أخرى كان هذا الانقلاب قد توقف تقريبا، لكنه في أرخبيل كفاركن لا يزال مستمرا، وهو يولد قرابة 100 هكتار من اليابسة الجديدة في المنطقة كل سنة. شقت الجداول الشبيهة بالقنوات طريقها في التربة عبر أرخبيل كفاركن. هذه القنوات الصغيرة أهم بالنسبة إلى بيئة السواحل مما نتوقعه من شكلها المتواضع. تنبع هذه الجداول الصغيرة من بحيرات جليدية صغيرة. البحيرات الجليدية هي خلجان أخذت تنفصل عن البحر ببطء بسبب ارتدادات عقبت تكون النهر الجليدي لتتحول إلى بحيرات. انفصلت أحدث البحيرات الجليدية عن البحر ببرزخ ضيق، بينما تراجعت البقية نحو أعماق اليابسة أكثر. عقب فصل الشتاء تبدأ درجة حرارة مياه البحيرات الجليدية الضحلة والغنية بالعناصر الغذائية بالارتفاع بسرعة، ومع حدوث هذا تستقطب الطيور المهاجرة الواصلة بأعداد كبيرة إلى الأرخبيل خلال فصل الربيع. رغم ذلك ليست الطيور هي الكائنات الوحيدة التي تستقطبها العناصر الغذائية ودفء مياه البحيرات الجليدية. يبدأ عرض فريد من نوعه في الجداول النابعة من تلك البحيرات في مطلع الربيع. أسماك الإكراكي هي أول الواصلين. بعد انتهاء الشتاء تكون مياه البحر باردة جدا بالنسبة إلى الأسماك في مرحلة التكاثر، يجبر هذا أسماك الإكراكي على تغيير سلوكها، وكما هو حال الأسماك المهاجرة تدخل القنوات الضحلة سريعة الجريان وتسبح بصعوبة عكس التيار نحو البحيرات الجليدية الدافئة. ثم تتبع أسماك الفرخ والروش أسماك الإكراكي. خلال الفترات المنتظمة تصل أسراب أسماك جديدة من البحر إلى مداخل القنوات لتستهل رحلتها الشاقة نحو البحيرات. رغم صعوبة المياه سريعة الجريان بالنسبة إلى الأسماك، لكن الخطر الحقيقي كامن في الأعلى. تلاحظ الطيور أسراب الأسماك التي تعاني في المياه الضحلة وصولا إلى البحيرات. الطعام الآن وفير. غريزة التكاثر لدى الأسماك وهجوم الطيور من الأعلى تدفع المزيد منها للسباحة عكس التيار حتى تصل في نهاية المطاف إلى القنوات. رغم أن الطيور والمياه سريعة الجريان تستنفذ طاقتها، لكن الأمر يستحق المخاطرة بالنسبة إلى الأسماك. سيمكنها في مياه البحيرات الجليدية الدافئة وضع صغار بعدد يفوق ما ستنتجه في البحر ب20 ضعفاً، وهذا يجعل هذه الحاضنات مهمة جداً
بالنسبة إلى الأسماك في منطقة البحر بأكملها. عقب التكاثر يكون على الأسماك الإسراع بالعودة إلى البحر قبل أن تجف القنوات. رغم ذلك هناك مفترسات متمرسة تنتظر عودتها. يصعب تخيل صياد أكثر تأقلما مع القنوات الصخرية لكفاركن من طائر الكركي. الفضل يعود لرقبته المرنة ومنقاره الشبيه بالخنجر، والذي يمكنه من اقتحام أي فجوة بين صخور الجدول. يصعب ذلك الأمر على الأسماك التي تفر من مخابئها هربا من منقار الكرك الكبير والحاد. حين تبدأ أسراب الأسماك رحلة العودة إلى البحر، لا تحتاج الحيوانات المفترسة إلى مهارة عالية في صيدها. حتى الغراب سيكون قادرا على اصطياد سمكة. يجب أن تتوخى الحيوانات المفترسة الحذر كي لا تصبح فرائس أيضا. يقوم أكبر الطيور الجارحة وهو النسر أبيض الذيل بزيارات منتظمة إلى أبعد مناطق الجداول في محيط الصيد الخاص به. لا تأمن النسور بيضاء الذيل البشر أيضا، حيث شرف هذا النوع على الانقراض في فنلندا ومنطقة بحر البلطيق قبل بضعة عقود. كل صيف يفقس أكثر من 60 نسرا أبيض الذيل جديدا في منطقة أرخبيل كفاركن. إنها معجزة، لأنه في منتصف السبعينيات لم يفقس سوى 4 صغار في كل فنلندا. لكن هذا التحسن لم يكن عرضيا. في أواخر ستينيات القرن العشرين بدأت مجموعة من مناصري الطبيعة الشباب العمل على إنقاذ النسر أبيض الذيل الذي كان قد أصبح مهددا بالانقراض بسبب عمليات القتل المنظمة التي يمارسها البشر ومسممات البيئة. من أساليب حمايته الرئيسة والتي استغرقت عدة عقود كان تقديم طعام خال من المواد السمية للنسر أبيض الذيل في منطقة الأرخبيل. رغم أن المشروع بدا غير مجد بداية، لكنه بدأ يؤتي ثماره ببطء. استهلوا عملية وسم للنسور في المراحل الأولى ليتمكنوا من مراقبة عملية تعافي هذا النوع عن كثب. في السنوات الأخيرة ارتفعت أعداد صغار النسور لأكثر من 400 في السنة داخل فنلندا. يعتقد أن ذلك كافٍ
نجحت في النمو في هذه المنطقة الصخرية. أول غابة تنمو في هذه المنطقة يشكلها العصر الجليدي. هذا النوع من الغابات البدائية فريد من نوعه في العالم. الغابات النفطية البدائية المفتوحة هي بيئة مفضلة لأنواع طيور متعددة، وتزدهر طيور نقارة الخشب تحديدا في هذه المنطقة، حيث توفر الأشجار المتآكلة العديد من الفجوات لتبني أعشاشها فيها. رغم ذلك أصبحت هذه الغابات نادرة، إذ يهدد التطور بقاء العديد من الأنواع. من النادر رؤية نقار الخشب أبيض الظهر في منطقة كفاركن، والذي انقرض تقريبا في فنلندا في السنوات 100 الماضية. تتكاثر أعداد كبيرة من الحشرات في غابات منطقة كفاركن البدائية، وهي ملائمة لنقار الخشب أبيض الظهر الذي يختار أماكن عشه بدقة. رغم أن أعمال الحماية المنظمة ساعدت في إنعاش أعداد نقار الخشب أبيض الظهر، لكنه لا يزال مهددا بالانقراض. أي عملية بناء عش ناجحة تعتبر مهمة لبقاء هذا النوع. هذه المرة يوجد فرخ واحد في العش. يشير وجود البقعة الحمراء على الرأس لازدياد عدد ذكور نقار الخشب بمقدار واحد. الارتفاع السريع لأعداد الحشرات في مطلع الصيف يتصادف بشكل إيجابي مع ذروة موسم تكاثر الطيور. يجب أن تكبر الصغار وتصبح قادرة على الطيران بسرعة. لن يكون ذلك ممكنا من دون غذاء عالي البروتين متمثل بالحشرات للاستمرار خلال فصل الشتاء. تنتقل معظم الطيور إلى التغذي على البذور خلال أشهر الشتاء. ذلك ليس ممكنا بالنسبة إلى نقار الخشب أبيض الظهر. تمثل اليرقات الموجودة داخل الأشجار المتحللة مسألة حياة أو موت بالنسبة إلى هذا النوع. مع نهاية فصل الصيف تكون يرقة حفار ساق الصفصاف قد غادرت مخبأها داخل الشجرة المتآكلة. تحتاج اليرقة التي تقتات على الخشب الشحيح بالمواد المغذية إلى 4 سنوات لتبلغ وتنتقل إلى المرحلة التالية من التحول. يجب أن تسرع اليرقة الملونة البالغ طولها 10 سنتيمترات تفاديا لالتهامها. متى ما غادرت اليرقة مخبأها تتوقف عن الأكل. تكون مهمتها الوحيدة إيجاد مخبأ آخر لتقضي فصل الشتاء التالي. إن صمدت اليرقة خلال الشتاء مختبئة داخل مادة متحللة، فستتحول إلى عثة خلال الخريف، وتضع مئات البيوض على سطح الشجرة المتآكلة. خلافاً لمعظم الطيور، يقتات نقار الخشب أبيض الظهر على الحشرات فقط، لذا يكون عليه إيجادها خلال الشتاء أيضاً. في مناخ المنطقة الشمالية قد يكون ذلك الأمر صعباً. لن يصمد هذا النوع سوى عبر إيجاد يرقات حفار ساق الصفصاف ويرقات أخرى تختبئ داخل الأشجار المتحللة منفتحة، ويصبح الخط الساحلي وعراً أكثر. هناك العديد من الجزر الصغيرة الخالية من الأشجار في أرخبيل كفاركن. تبني الطيور المعتادة على بيئة البحر أعشاشها في تلك الجزر.
تكثر رؤية طيور أبي موس بلونها الأبيض والأسود، والتي تتحرك بشكل مستقيم بين الطيور الأخرى التي تعيش في الأرخبيل. تتمركز القائمتان في مؤخرة الجسم وتصعبان عملية المشي، لأن طيور أبا موس مائية، كما أنها تملك منقارا قويا مسطحا من الجانبين ومناسبا لصيد السمك أثناء الغوص. طيور أبو موس متأقلمة مع البيئة البحرية، وتقضي معظم أشهر السنة في المناطق البحرية المفتوحة. رغم ذلك تحتاج للتوجه إلى اليابسة لتتكاثر. طيور أبو موس موجودة بكثرة في شمال الأطلسي، حيث تبني أعشاشها على الجروف العالية غالبا. تعيش هنا في مناطق توفر التجاويف المتكونة بين ركام الصخور مناطق آمنة لبناء الأعشاش بالنسبة إلى طيور أبي موس، لذا نسمع صيحات النداء تحت الصخور بشكل متكرر في الجزيرة مع حلول نهاية حزيران يونيو. يفقس لطيور أبي موس فرخ واحد خلال موسم التكاثر. لا تبني عشا بالمعنى الفعلي، لذا يقضي الفرخ أول أسابيعه في مكان خال نسبيا. رغم ذلك توفر الصخور الضخمة مكانا آمنا بعيدا عن الرياح والشمس. يعتني الوالدان بالفرخ قبل بلوغه ويحميانه بعناية، ويتفقدانه بين الوجبات بشكل منتظم. لكن تكون تلك الزيارة قصيرة، لذا يقضي الفرخ معظم اليوم وحيدا في المخبأ الخاوي. مع بداية يونيو حزيران ويوليو تموز، حيث يكون موسم التكاثر في أوجه، تصبح الجزر الأبعد في أرخبيل كفاركن مليئة بأعشاش الطيور. ورغم شح أماكن الاختباء، لا تتمكن من رؤية الصغار والإناث الراقدة على البيض بسهولة بفضل ألوانها المموهة. تخفي بقعة خضراء في نهاية الجزيرة أعدادا من طيور الخرشنة القطبية. تزن هذه الطيور الصغيرة 100 جرام فقط، وقد قصدت جزيرة التكاثر قادمة من مكان بعيد مقارنة بباقي الأنواع التي تتكاثر في منطقة كفاركن. تقضي طيور الخرشنة القطبية أشهر الشتاء في المنطقة القطبية الجنوبية. أظهرت دراسة أجريت مؤخرا أنها بدلا من التحليق نحو القارة القطبية الجنوبية بخط مستقيم، تستغل طيور الخرشنة الرياح الهادئة خلال رحلتها. مر طريق هجرة الطيور الذي جرى تتبعه في الدراسة من الساحل الإفريقي وصولا إلى طرف جنوب إفريقيا، واجتاز المحيط الهندي وصولا إلى القارة القطبية الجنوبية، حيث تبقى عدة أشهر قبل العودة إلى أوروبا. حين تعود طيور الخرشنة القطبية إلى جزيرة التكاثر في الربيع، تقطع أكثر من 90,000 كيلومتر.
تعادل هذه الرحلة المذهلة السفر حول العالم أكثر من مرتين. بعد مرور أسبوعين على خروج صغار أبي موس من البيض، يتغير سلوك الأبوين. طيور أبو موس هادئة نسبيا، لكن تبدأ في هذه المرة بمناداة الصغار بصيحات عالية. تتقدم الصغار بعد أن تستقطبها تلك النداءات نحو فتحة العش أكثر فأكثر. ثم تغادر العش بشكل نهائي. متى ما استجمعت الصغار شجاعتها، تبدأ رحلتها نحو البحر بقيادة الأبوين. تقوم طيور أبو موس الأخرى بتشجيع الصغار أيضا، وتحثها على التقدم من خلال صيحاتها. بالنسبة إلى الفرخ الذي لم يكتسب القدرة على الطيران بعد، تكون رحلة اجتياز الجزيرة الصخرية مجهدة. رغم ذلك، تمتلك الطيور الصغيرة قدرة أهم، وهي السباحة. حين يصل الفرخ أخيراً إلى الماء، يقوده الوالدان مباشرة إلى البحر، حيث يصل إلى مرحلة البلوغ خلال بضعة أسابيع. تمثل جزر الطيور المحمية ملاذاً آمناً يمكن للطيور أن تتكاثر فيه من دون إزعاج البشر. كما أن المياه الضحلة المليئة بالصخور تضمن سلام هذه الجزر، حيث يصعب الوصول إليها بالقارب. لكن بعض الجزر البعيدة في البحر أصبحت مناطق تلاق للبشر والطيور الباحثين عن ملاذ آمن. منارة نورسكار القائمة على الحافة الخارجية للأرخبيل قائمة منذ 170 سنة. قبل بناء هذه المنارة، قام صيادو الأسماك المحليون ببناء أكواخ لصيد السمك على هذه الجزيرة الصخرية ليحتموا داخلها. رغم أن منارة نورسكار لا تزال تقود البحارين حتى يومنا هذا، إلا أن أعداد صيادي السمك في الجزيرة تراجعت. الخرشنة العادية أكثر من 30 سنة. طيور الخرشنة مطلعة جدا على ظروف الجزر التي تتكاثر فيها، لأنها تعود إليها سنة تلو الأخرى.
كما أن وجود البشر لا يخيف هذه الطيور المشهورة بسرعتها ومهارتها في الطيران. الوضع ليس بسيطا بالنسبة إلى الجيليموت الأسود الذي يبني أعشاشه في تصدعات منطقة تكسر الأمواج. رغم أنها تعود أيضا إلى أماكن التكاثر ذاتها سنة تلو الأخرى، لكنها لا تعتاد وجود البشر تماما، وتعود إلى أعشاشها حين لا يكون هناك أحد. لهذا السبب على طيور الجيليموت السوداء أن تحاول دائما إيجاد توازن بين خوفها الداخلي والحاجة إلى رعاية صغارها. يصبح البشر الذين يعيشون في جزر صغيرة في وسط البحر أكثر تواصلاً مع البيئة الطبيعية المحيطة بهم. تكون تلك اللقاءات مميزة أحياناً. بسبب شجاعتها الفطرية، أنشأت طيور الخرشنة علاقة ثقة مع البشر. لهذا السبب لا تحتاج إلى منافسة الطيور الأخرى على الطعام. في عالم الطبيعة تكون سلوكيات الأنواع المختلفة مبنية بقوة على المنفعة المتبادلة. وفرة الطعام تقرب الأنواع الأخرى من مناطق البشر. من ناحية أخرى يكون طائر الجيلموت مستعدا لتحمل خوفه مقابل توفر عش آمن. قد تستمر العلاقة بين البشر والحيوانات أحيانا سنوات، ويمكن أن تتحول إلى صداقة. ذات الصخور عدة عصور جليدية على مدى ملايين السنين، وقد صقلت سطحها ليصبح منحدرا وأملس. هناك خط من الحصى الخشن يمكن رؤيته من التربة المحيطة على بعد بضعة أمتار من الجروف الصخرية. تحولت المنطقة فجأة إلى حقل مليء بالجلمود الذي تستغله طيور الجيليموت والنوارس لبناء أعشاشها. ظروف الحياة في التربة الصخرية المكشوفة في الجزء الخارجي للأرخبيل شاقة. لهذا السبب ازدهار بيئات طبيعية في هذه الجزر الجرداء أمر مذهل. يتسبب عدم استقرار الأرض في تكون خلجان ضحلة بشكل مستمر في منطقة كفاركن المنخفضة. تنتقل مخلفات النباتات إلى سواحل الخلجان عن طريق الرياح والبحر. يوفر الساحل الطيني الدافئ بيئة مثالية لبلح البحر والمحار واللافقاريات الصغيرة الأخرى. ويجعل هذا بدوره المياه الضحلة نقطة جذب لطيور المخوض والطيور الأخرى التي تقطن الأراضي الرطبة. كغالبية طيور المخوض، يمتلك طائر الطيطو الغياط حاسة لمس حادة في طرف منقاره. يمكن هذا طيور المخوض من إيجاد اللافقاريات المختبئة داخل الطين من دون لمسها. الزقزاق المطوق هو من أنواع طيور المخوض أيضا، لكن بفضل قصر ساقيه ومنقاره يفضل البحث عن طعامه في المناطق الجافة من الساحل. تحدد أحجام سيقان ومناقير الطيور سلوكيات إيجاد الطعام لديها في الأراضي الرطبة. يضمن ذلك عدم حاجة النوع إلى منافسة غيره من أجل الطعام.
يمكن رؤية مالك الحزين الرمادي في المناطق الضحلة للأجزاء الخارجية من الأرخبيل في أواخر الصيف. تكون الطيور غالبا قد انتهت من التكاثر وبدأت تستكشف المنطقة المحيطة وحدها. تلازم مكانا واحدا لفترة قبل الانطلاق مجددا. قدرة اليعسوب على التحكم بأجنحته بشكل منفصل تجعله طيارا ماهرا. رغم ذلك لا تساعد هذه المهارة المخلوق الجوال حين تغمره المياه بالكامل بشكل يجعل الطيران مستحيلا. في آب أغسطس تصبح الليالي في الأرخبيل باردة. نتيجة لذلك تتكثف الحرارة المتصاعدة من البحر لتنتج قطرات ماء كبيرة تغطي سطح الجزيرة. الرطوبة تملأ المكان. كل ما يمكن لليعسوب فعله هو اتخاذ وضعية تمكنه من استجماع الدفء المتاح داخل جسمه المشلول. بعد مرور بضعة ساعات على بزوغ الفجر، تزيل الحرارة العالية الرطوبة التي ملأت المكان. رغم أن الصمت يعم الجزيرة مع رحيل الطيور، لكنها تبقى صالحة للعيش. تمثل المياه الضحلة والمناخ الدافئ للأرخبيل بيئة مناسبة للحشرات. من ناحية أخرى، يصبح الهواء مملكة الهاموش الذي يتحرك بشكل أسراب. تلتهم العناكب على الأرض هذه الحشرات وغيرها. لا تواجه العناكب منافسة كبيرة عند بحثها عن الطعام في جزيرة تكاد تخلو من الطيور. لهذا السبب أعداد العناكب في هذه الجزر كبيرة جدا. فصول الشتاء في مناطق الأرخبيل الخارجية قاسية جدا، وهناك أنواع قليلة قادرة على مقاومة تلك الظروف القاسية. لكن هناك نوع واحد من الثدييات يقطن الجزر خلال السنة. فأر التندرة اسم على مسمى، ويوجد عادة داخل الدائرة القطبية. يعزى وجود فأر التندرة في جزر كفاركن غالبا لاضطراب الأرض الذي فصل هذه الكائنات عن الجزيرة الرئيسة. حين يحل الشتاء، يحيل البرد السطح الخارجي لأرخبيل كفاركن لمكان لا يصلح للعيش. رغم ذلك، يمتلك فأر التندرة ميزة ساهمت في بقائه رغم ظروف الأرخبيل القاسية. يمكن أن تلد الأنثى حتى 40 صغيرا في السنة. تعتمد الصغار على نفسها بعد 12 يوما فقط من ولادتها،
وتكون مستعدة للانتشار إلى مناطق جديدة. الثمار البرتقالية الناصعة لشجيرات النبق التي تنمو في ساحل البحر دلالة واضحة على نهاية فصل الصيف. قبل حلول الشتاء يكون هناك عرض أخير في منطقة كفاركن. وصول طيور الكركي. تشكل وادي فوهد سودرفياردن البركانية قبل 520 سنة حين ضرب نيزك كبير الأرض. قبل 100 سنة فقط كان هناك خليج بحري في المكان الذي تزدهر فيه حقول الذرة في الوقت الحاضر. في كل فصل خريف تتوقف طيور الكركي لترتاح في هذه الحقول أثناء رحلتها نحو الجنوب. خلال موسم الهجرة المكتظ قد تصل أعداد طيور الكركي في الحقول إلى 8000 في آن واحد. تساعد الحقول الكبيرة في إخفاء الطيور التي تتحرك بشكل مجاميع صغيرة بمهارة تجعل رؤيتها صعبة. يستقطب الطعام المتوافر طيور المنطقة، رغم أن الحقول المفتوحة بيئة غريبة ومخيفة بالنسبة إلى طيور الكركي التي تبني أعشاشها في المستنقعات البعيدة. لهذا السبب لا تبيت الليل في المنطقة. قبل غروب الشمس بفترة قصيرة تحلق طيور الكرك التي تجمعت بشكل سرب كبير عاليا وتتجه نحو البحر لتقضي الليل في مناطق المياه الضحلة للجزر. تصل أولى طيور الكرك في هدوء. تقف الطيور بهدوء في المياه الضحلة وتستكشف المحيط بشكل مستمر، وتكون مستعدة للتحليق إن لمحت أي مصدر خطر. تتجه الطيور الواصلة حديثا إلى المكان ذاته متتبعة نداءات الطيور الأخرى. كلما كان العدد أكبر ازدادت ثقة طيور الكرك. تصل معظم طيور الكرك إلى مكان المبيت قبل غروب الشمس. تحلق طيور الكرك الحذرة فوق المياه الضحلة بحثا عن أفضل مكان للهبوط. تتابع أسراب الكرك الجديدة الوصول إلى المياه الضحلة حتى بعد مغيب الشمس. حين تصل آخر مجموعة إلى المنطقة تكون مئات طيور الكرك قد احتشدت في بعض من الجزر الصغيرة.
تستقر طيور الكرك أخيراً، ويعم الهدوء في مناطق المياه الضحلة خلال الليل. تزداد حركة طيور الكرك قبل بزوغ الفجر، وسرعان ما تتردد صيحتها في منطقة المياه الضحلة، وكأن الطيور تحث بعضها البعض على الرحيل. حين تحلق أول الطيور تتبعها الأخرى بعد فترة وجيزة. بعد بضعة أسابيع حين تصبح الرياح مواتية تتجه طيور الكرك جنوبا ولا تعود إلى الأرخ. العصر الجليدي البارد. فرق معدل درجة الحرارة في الأرض بين الوقت الحالي والعصر الجليدي هو 4 درجات فقط. لكن رغم أن درجة الحرارة لم تكن منخفضة جدا آنذاك، لكنها كانت كافية لخلق التغيير الذي تسبب بامتداد الغطاء الجليدي الساحلي ليغطي ثلث يابسة الأرض. تحولت الكثير من مناطق الغابات بعده إلى صحارى جرداء، كما خسرت الغابات الاستوائية بعضا من مساحتها. تبين أحداث العصر الجليدي قدرة التغييرات البسيطة في المناخ على ترك أثر كبير على ظروف الحياة في الكوكب. الاحتباس الحراري حاليا